فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. الله الله. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. الله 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 ما شاء الله. لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. لنفتنهم فيه. الله الله. ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا. الله الله. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك. الله الله الله. فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا
فستعلمون الله أكبر. فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. صدق الله العظيم.